غير الغنى اقصد. لا ماكو، هي فرصة لك اثنين. زين يا لا هاي وتاخذين الجائزة. شنو هي الجائزة؟ يعني هواية شغلات. يا اغنية. سجل. كيفك؟ ما ادري. لا ما بتحبيها؟ لا. حتى لحمه بتحبيها؟ لا. انت ما تحبين؟ لا لا لا. ما ادري، يلا انت بكيفك. اي شيء. يلا. هاك المايك؟ يلا. بس لا يوقع على المايك قاعد ترجفين انت. يلا. لا حد يباوع. ما حد يباوع عليك. يلا. في الليل كأم البناديل مشتاق لعينيك وحشني لقاك، بالي مشغول بهواك على طول، والليل يطول وانا مش وياك. والله عمي صافي حلو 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 حلو، بس خايفة. ايه انا استحي ما اقدر، يعني هاي اول مرة بحياتي شو اسوي. زين سجوا من جماعة محتوى التيك توك. ايه تحكين عليه زين، بس هو هم يغني. انا عارف. هسه هو يغني، تسمعين صوت هذا حلو لو لا؟ شو تقولين؟ شو يغني؟ ما ما شلون تقولين ما اعرف. بيت بوكس. ما قال لي ما تتابعي، قلت له انا شايفته. سجوا بيت بوكس. شنو رايك؟ ما حبتك هي، ما حبتك هي، ما حبتك. ها تعرف؟ لا. مثل ولا اغنية؟ ولا بيت بوكس؟ لا. ولا تيك توك؟ لا. ولا تشتغل؟ ها لا يعني بجماعة التيك توك قصدك؟ يعني انت ماكو اي شيء ولا عرفت الجواب؟ لا جواب صراحة ما عرفت. الهدية راح تكون بينك. طبعا انا كنت اتمنى تفوزون. هسه بيناتكم اللي حاسمع صوته حلو بيناتكم وتفخرين هسه الخوفه، تكسريها الخوفه، كسر الخوفه. تغني وانا اسوي لها بيت بوكس؟ لا انت تغني وهي تغني. يعني شوية صوتي تعبان. خلاص لا بيت بوكس. لا اغني عادي. باعي. يلا نسمع سجل. اسمع نسمع. ما ادري والله ما اعرف شغلني. بيت بوكس، بس هتسمع بيت بوكس بيت بوكس. والله طويلة. يلا يلا. 3 2 1 1 1 1 يعني هاي اذا تشغل بالسيارة شنو الفائدة من عندها؟ قابله عليك والله. قلت لك راح اروح. قابله عليك. تعال تعال زين هسه تسمعين اغنية. هسه هاي الفرصة الاخيرة بكيفك. صديقاتك من ناحية يقولون رحمه رياض هي تحبها. لا ما احب رحمه رياض. يلا يلا يا اغنية. للخمسة، ورا الخمسة راح تخسرين. واحد. بس دقيقة. اثنين. ثلاثة. يلا. يا الله نسمع. على بالي ولا انت داري باللي جرالي، والليالي سنين طويلة سبتها لي، يا انشغالي بكل كلمة قلتها لي، على بالي ولا انت داري باللي جرالي، والليالي سنين طويلة سبتها لي، يا انشغالي بكل كلمة قلتها لي. هاي بيروح راسبه. ايه ناجحة.